إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فمن عجائب الكون الدالة على وحدانية الله، وهما آيتان عظيمتان دالتان على كمال قدرة الله، جعلهما الله خوفا وطمعا لعباده، وأمر بالتفكر والتأمل القائد إلى عبادته. إنهما آية الرعد والبرق. قال تعالى: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. فالبرق آية وعلامة ظاهرة على عظمة الله. قال سبحانه: هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. قال ابن كثير رحمه الله يخبر تعالى أنه هو الذي يسخر البرق، وهو ما يرى من النور اللامع ساطعا من خلال السحاب خوفا يخاف أذاه ومشقته، وطمعا يرجو منفعته ويطمع في رزق الله فيه. قال تعالى: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. إن البرق آية عظيمة ويضرب به المثل في السرعة. قال صلى الله عليه وسلم: ألم تروا إلى البرق كيف يمر ويرجع في طرفة عين؟ رواه مسلم. أيها المسلمون، إن من آيات الله الرعد، وهو الصوت المدوي في السماء تكاد أن تنخلع منه القلوب. قال تعالى: أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. والصواعق ممتثلة أمر ربها يصيب الله بها من يشاء من خلقه. قال سبحانه: ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. قال ابن كثير رحمه الله: يرسلها الله نقمة ينتقم بها ممن يشاء، ولهذا تكثر في آخر الزمان. قال الشنقيطي رحمه الله: والصاعقة تطلق على الصوت المزعج المهلك وعلى النار المحرقة وعليهما معا، وقد أهلك الله بالصاعقة أقواما. فقال سبحانه: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. وحذر الرسول صلى الله عليه وسلم الكفار أن تصيبهم. قال تعالى: فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. عباد الله، إن المتأمل في البرق بإضاءته وإشعاعه وربما إحراقه، والرعد بدويه وقوة صوته، ليجعل المسلم يزداد خضوعا لربه ويعلم بأن الله ما خلق هذا عبثا، بل يقول مستسلما لربه: ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
فكم أوقف صوت الرعد متحدثا، أو أجلس قائما، أو نبه نائما، وكم أضاء البرق ليلة حتى غدت كأنها صباحا في منظر جميل مهيب مخيف. ألا فتفكروا في آيات الله ولا تكونوا ممن لا يعتبر بها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على نعمه، والشكر له على فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، واستعدوا للقائه، وبادروا إلى مرضاته، واعتبروا بما ترونه من آياته. عباد الله، الرعد من خلق الله، وهو يسبح بحمد ربه. قال تعالى: ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. فيستحب لكم إذا سمعتم صوت الرعد، إذا سمعتم الرعد أن تسبحوا الله. فقد ثبت عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه أنه كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، ثم يقول: إن هذا لوعيد شديد لأهل الأرض. رواه مالك في الموطأ والبخاري في الأدب المفرد. وكان بعض السلف كطاووس والأسود رحمهم الله إذا سمع صوت الرعد قال: سبحان من سبحت له. ألا فتوبوا إلى ربكم وادعوه أن يرحمكم، وأقبلوا على ما ينفعكم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام وأصلح حال المسلمين. اللهم أعز الإسلام وأصلح حال المسلمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم، وأصلح جميع ولاة أمورهم، واجعلهم لشرعك محكمين ولسنة نبيك متبعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولاية المسلمين في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وبلادنا وبلاد المسلمين بسوء فتنة، اللهم فاشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره بقوتك يا قوي يا جبار. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم عليك بالمعتدين من اليهود والنصارى والرافضة والنصيرين والبوذيين والحوثيين. اللهم انتقم منهم يا قوي يا جبار. اجعل عليهم دائرة السوء بقوتك يا قوي يا جبار. اللهم يا حي يا قيوم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر اللهم لموتانا وموتى المسلمين. اللهم هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وتجارة لا تبور، ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب له. اللهم يا حي يا قيوم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.